وسهلا ومرحبا بكم متتبعي شأنكم تيفي من مدينة سيدي قاسم. اليوم معكم توفيق الرياضي مراسل شأنكم تيفي. اليوم اتصل بنا السيد نجاح بالخير، حارس سابق الاتحاد الرياضي القاسمي، اللي تيقول لنا انا ساخط على الوضعيه المزريه. اليوم معنا هذا الشاب هذا اللي تعيش في مدينه سيدي قاسم. اليوم حنا اتصل بنا على قناتنا، قناه الشعب، قناه شأنكم تيفي من مدينه سيدي قاسم. اليوم جينا عند الاخ ديالنا الحارس السابق لفريق الاتحاد الرياضي القاسمي سي نجاح بالخير. اليوم هاد الشاب هذا اللي تيقول لك انا عطيت لمدينتي ومدينتي ما عطاتنيش، تيقول لك انا عطيت الكثير للفريق الاتحاد الرياضي القاسمي، واليوم انا تنعيش واحد الوضعيه اللي انتم تتشوفوا معنا. سي نجاح بالخير، سي نجاح بالخير، السلام عليكم. وعليكم السلام سي توفيق، شكرا على الاستضافه هذه، شكرا على الاذاعه، شكرا على هذا شأنكم تيفي، شكرا تيفي على هذا اللقاء هذا، شكرا بزاف على هذا اللقاء. اليوم ان شاء الله الخميس وباقي علينا الجمعه، ان شاء الله السبت هو عيد لكل المغاربه اللي تنتمناو الامير المؤمنين حامي حمى المله والدين سيدنا الله ينصره محمد السادس، الله يطولنا في عمره والله يطول في عمر الاسره العلويه الشريفه، وتنقولوا له الله يعطيك الصحه والسلامه والله ينجيك من جميع الامراض. وتنتمناو للشعب المغربي قاطبه داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن من طنجه للقويره، تنتمناو لهم عيد مبارك سعيد. وتنطلبوا من الله سبحانه وتعالى المرضى، تنطلبوا الله سبحانه وتعالى اللي مريض الله يشافيه، وتنطلبوا كذلك للسجناء اللي في السجن الله يطلق سراحهم. خويا نجاح، السلام عليكم. وعليكم السلام. اولا عيد مبارك سعيد لجلالة الملك محمد السادس نصر الله والاسره العلويه، وتنطلبوا من عند الله الشفاء العاجل لجلاله الملك امير المؤمنين، تنطلبوا له الشفاء دائما، وكشعب تنحبوا ملكنا وتنبغوه والحمد لله. وثانيا عيد مبارك للجميع مدينه سيدي قاسم وخارج مدينه سيدي قاسم، تتمنى لهم الصحه والعافيه وطول العمر، واللي ساجين الله يطلق سراحه، واللي مريض الله يشافيه. وهذا هو اللي نتمنى هذه العواشر هذه، هذا هو اللي نتمناه الجميع ساكنه مدينه سيدي قاسم. سي نجاح، انت ملي جلست معاك ودردشنا انا وياك، يعني تنشوفوا الوضعيه ديالك، يعني انت قلتي بانك تتعيش واحد المرحله، وتنتمنى الله سبحانه وتعالى انك تتقول بانك دوزتي وانك كنتي حارس سابق ديال الاتحاد الرياضي القاسمي، وانك رئيس جمعيه ديال التنميه، جمعيه الفردوس للتنميه والتضامن، جمعيه الفردوس للتنميه، وعندك غيره على مدينه سيدي قاسم، لاننا تنشوفوك من النشطاء في الفيسبوك. اليوم سي نجاح اتصلتي بنا، جينا عندك باش تحكي المشاكل اللي تتعيشها انت واللي تتعيشها في هذه المدينه اللي هي مدينه سيدي قاسم. سي نجاح، كنتي حارس سابق للاتحاد الرياضي القاسمي، بغيناك تعطينا شي نبذه على ملي كنتي في الحارس في الفريق. اولا من كنت كلاعب كحارس فريق الاتحاد الرياضي القاسمي في التسعينات، والحمد لله كانوا لاعبين كبار وكان كوميتي في المستوى، كانت نتائج ايجابيه، كان تسيير في المستوى. كنا تنتمناو كابناء الفريق، وانا تدرجت في عده في الميناء في كادي في جونيور وفي السنيور، والحمد لله وكنت لاعب رسمي. ولكن الحمد لله مع مرور الوقت غادي والفريق غادي يتدهور بسوء النتائج،
من ناحيه التسيير، من ناحيه من ناحيه حيد مدرب، جم مدرب، مكتب مشي في المستوى اللي لاحظناه 7 سنوات وهو قايد فريق الاتحاد القاسمي بدون نتائج، بدون استراتيجيه، ما وسط رياضي، ما شفنا ان انسان، ما شفنا فئات صغرى ما بقاش. احنا عارفين مدينه سيدي قاسم الخزين ديال اللاعبين اللي كاين في هذه المدينه هذه ما استفدت منهاش المدينه. ما كاين حتى انسان تيقول لك سيدي سي نجاح، بغيناك تعطينا هاد المدينه الشريفه اللي هي مدينه سيدي قاسم، مدينه الشمس، مدينه الليمون. بغيناك تعطينا هاد المدينه عطات لعيبيه وعطات مدربين مشهورين على الصعيد الوطني وعلى الصعيد العالمي. منهم عطينا الاسماء ديال اللاعبين وديال المدربين اللي حاليا هما في فرق. بغيناك تعطينا شكون هما اللاعبين والمدربين اللي مشاو بعيد، باش تكون في السياق، باش ما نكذبوش على ابناء مدينه سيدي قاسم. سيدي قاسم كانوا لاعبين كبار مدربين في المستوى تقولوا العالمي، منهم الطاوسي الحمد لله اطار وطني كبير، هو عندنا العامري، كاين النماري، كاين بادو الزكي. ولكن هاد الناس هادو بكل صراحه باش نكونوا واقعيين ما ردوش الجميل الاتحاد الرياضي القاسمي، ما عطاوهاش. من سيدي قاسم تأزمات وطلبت استغاثه من هاد الناس هادو، ولو واحد ساهم اللي تنشوفو هنا مع الفريق الاتحاد القاسمي. علاش؟ فريق الاتحاد القاسمي عطاك وهو اللي بينك وهو اللي خرجك للوجود، ولكن لحد الان ما تنشوفوا هاد المدربين الكبار اللي داروا سيدي قاسم ما عمرهم ما عطاوها كره. علاش؟ والحمد لله كانوا والو، والله غناهم. ومع ذلك تذكروا الجميل ديال الاتحاد القاسمي، تحزنا بقلبنا كابناء مدينه سيدي قاسم وكجمهور وكلاعبين وكمحبين للفريق. حشومه عار فريق تأسس 1927 وكانوا رؤساء ديزو في المستوى العادي. راه الكارتي وما ادراك ما الكارتي. شوف اللاعبين اللي كنت يجيبهم، شوف اللاعبين اللي كان منهم انه انسان كان كوناطي، كان لاعبين الغليمي الحمد لله. يعني كانت الفريق تيربح برا والداخل، ما عمره ما كانت مشاكل لا ماديه لا معنويه، الحمد لله كان موفر. هو النهار اللي جات الجامعه وقالت لهم توفروا لنا 600 مليون الفريق باش يكون بريميسيري، قال لهم قالتي انا موجوده. السيد عنده غيره، عنده حب، متمسك بالفريق باللاعبين، الاجر ديالهم ديما موجود، ما كاينش مشاكل. دابا حنا ولات عندنا تراكمات، ما كاينش انسان، حنا في اسود سبيل والناس فرحانه، الناس ما كناش حنا تنهبطوا ولا الاخرى. يعني سي نجاح، انت كحارس سابق للاتحاد الرياضي القاسمي وكرئيس ديال الجمعيه، يعني اليوم تنشوفوا الكره ملي تولي الكره من خارطين سياسيين في الفريق، يعني ولينا نشوفوا يعني اليوم ولينا تنشوفوا هذا الشيء ولا خطير وخطير جدا. ملي تتلقى الكره داخلين ليها السياسه، يعني هذا الشيء كارثه ومصيبه. باش يكون يعرف المواطن القاسمي، الرئيس السابق اللي دار سيدي قاسم، اي رئيس ما عمره ما انخرط بالسياسه وما عمره ما لبس التوني. حتى اليوم ولينا تنشوفوا رؤساء تلبسوا التونيات ومشي محايد. ان الفريق اللي تيشد اتحاد الرئاسه تكون محايد، ما تكون تابع حتى لشي جهه. علاش؟ باش نوفر ماديا، تنفكر الفريق ما غنجيب ليه ماديا باش كنت يساهم. ولكن انا ملي تنشوف لابس التوني وخارج كرئيس مع واحد ما يمكنش. هذا هو الاشكال اللي مطروح. علاش غندخل انا في صراعات؟ علاش غندخل بمشاكل مع سي نجاح؟ واش انت كلاعب هضرتي لنا دابا على الكره وعلى المشاكل اللي تتعرفها اللي تعرفها فريق الاتحاد الرياضي القاسمي، وانت كرئيس جمعيه بغيناك تهضر لنا على مدينه سيدي قاسم والمشاكل اللي تتخبط فيها. بس بدا ليا من انت كفاعل جمعوي. انا كرئيس الجمعيه اسس 1912 2012 اسس الجمعيه، والحمد لله وفرت جميع الخدمات الاجتماعيه داخل حي وخارج حي،
وكمبادر في الرياضه وهذوك الحمد لله وشهاده ديال الجميع. لا سي ومعروف. نجاح، سي نجاح حنا عارفينك وعجبتني واحد البادره اللي كنتو درتو نتوما كشباب ديال الحي الشليحات، منها المقبره. المقبره الحمد لله المقبره تبارك الله باكملها والحمد لله. قمت بعمل الانسان في كوفيد الحمد لله، وزعنا القفه من المال الخاص، وتنشكروا جميع اللي ساهموا معنا في هذا العمل النبيل، وعندهم غيره على الحي وعلى خارج الحي، والحمد لله وفروا لنا جميع الامكانيات. بغيناك السي نجاح باش نوصلوا الحقيقه ديال مدينه سيدي قاسم، نوصلوها للمواطن الغيور على هذه المدينه هذه. شنو المشاكل اللي تتخبط فيها مدينه سيدي قاسم؟ منها عده مشاكل، من الخدمات الاجتماعيه، الناس ما تتوصل لهم، لا ما توصل لهم الامبولانس، ما كان الاناره ضعيفه، تشوف المدينه كيف ضعيفه ما كايناش، بحال لان المسجد غايب. من ناحيه ديال اليه لوجيستيكيه ما كايناش، والحمد لله كاينه. من ناحيه ديال البنيه التحتيه احنا تنشوفوا حي شليحات خير من كاع الاحياء الشعبيه، حي الكوش، حي الزاويه، تنشوفوا بحال الامتحان من ناحيه البنيه التحتيه احياء مهمشه. انها واش ما عرفناش واش هاد المنتخبين اللي صوتوا عليهم الناس ما تنشوفوهمش، ما نتواصلوا معاهم. حنا كنشوفوا تبغي نتعاونوا معاهم كجمعويين، ولكن ما كاينش تواصل، الناس مخبيه. علاش؟ واش النهار اللي جيتي ودقيتي علينا قلتي لنا صوت علينا دابا وليتي مخبي علينا وشديتي المسؤوليه؟ هذا حرام، حشومه. ولكن حنا كجمعويين تنطلبوا من الجهات المنتخبه ان تواصل مع المواطنين، راه تعانيوا، راه تعيشوا حاجه، تعيشوا واحد العيشه مسريه بمدينه كارثيه. وبالنسبه لسي نجاح بما انك انت دابا نرجعوا لك كحارس سابق، بالنسبه للملاعب القرب مفقوده تماما. حنا ديما تخرجوا لنا تقول لك حنا نديروا ملعب في بلاصه فلان في الزاويه، نديروا ملعب هنايا، حنا اقترحنا حنا كجمعيه حشومه تندوزوا حنا كابناء الساكنه وتنشوفوا ملعب ديال الرميل، ملعب اللي على الروضه، والشباب تيلعب في التراب وفي الغبره، وحنا في واحد الظرفيه اللي هي سيدنا الله ينصرو محمد السادس دار مؤسسة محمد السادس اللي تخرجوا منها الكوايرية ولاعبين كبار. اليوم ولينا تنشوفوا بعض السياسيين اللي انا ما مع حتى شي جهه وما تنتمي لحتى شي جهه. انا ما عجبنيش الحال ملي تنشوف واحد الملعب في حي تابع لازون المدينه، يعني محسوب على البلديه، وتطلع لاصق على الروضه، وغدا ان شاء الله نقدروا نصوروه لاصق على الروضه، والسيد ميت الله يرحمه وليه برحمته لانه مدفون في الدوش. هذا الشيء ما تيعجبش. حنا بقى فينا الحال. قال لك ذكر ان الذكر تنفع المؤمنين. هذا الملعب اللي حي الرميل حشومه وعار على المجلس الجماعي اللي دار تنزيل قبل ردا تنزيل من اجل باش يتم الترميم ديالو، يدير له واحد السياج. راه دار الناس راه داروا فيديو على هذيك السيده، وكان ديال البناء صور المقبره، والناس راه ساهمات وجابت واحد 10,000 ديال شفناها كانت محطوطه في الطريق تهزات ما بقاتش. شكون اللي ما تعرف شكون فين مشات الله اعلم 10,000 ديال الجياجور ديال البناء تهزات من الروضه، وداروا لنا تنزيل وهبطوا جميع المنتخبين من اجل باش يديروا ملعب تما، والتصوير وهضره والكلام لا شيء ان يذكر. درنا واحد السيتوفيق، طرحنا واحد الفكره ديال السوسيو متعدد الاختصاصات المتطوين، حنا اللي طرحنا مع السيد الباشا السابق، جلسنا وتحاورنا وحنا عطينا الملف مطلبي وفيه سوسيو متعدد الاختصاصات من مور التكوين. دار جوج تيرينات ديال الملعب قرب، ودار ديال الهوند، ودار ديال الباسكيت، باش ما يبقاش الحكر على كره القدم. درنا حتى ان باش يكون الهوند اللي عنده هو يدير. ودابا حنا ولينا نشوفوا الناس تيلعبوها في الشوارع، ولينا ان سيركيلاسيون ديال الطرونبيلات ولا مشاكل تيلقاو المشاكل. علاش ما تلاقينش ملاعب؟ واش المسجد ما عندوش رؤيه؟ واش الزاويه بالكم الهائل ديال الساكن ما فيهاش ملعب؟ ندور ميلود كاين الزبونيه ما يدخلش باش نعرفوا للساكنه ونوصلوا. انا بما انني ولد مدينه سيدي قاسم وتنعرف بزاف الحوايج على مدينه سيدي قاسم، اليوم تنتكلموا على ملعب
ديال القرب اللي في الدوار ميلود، وهذا هذاك من الدعم ديال المبادره الوطنيه للتنميه البشريه. حنا تنشكروا من هذا المنبر السيد عامل صاحب الجلاله على الاقليم سيدي قاسم سي الحبيب نادير، اللي تيقوم بواحد المجهودات جباره وجباره. يعني تنشوفوا السيد العامل والمبادره الوطنيه للتنميه البشريه، المشاريع اللي كاينين في الاقليم، المشاريع كامله اللي كاينه في الاقليم هما من المشاريع اللي مساهمه فيها المبادره الوطنيه للتنميه البشريه بمدينه سيدي قاسم. بهذه المناسبه بكل صراحه باش نشكروا السيد العميل ديال مدينه سيدي قاسم اللي عنده حس انساني. انا كود ابناء مدينه سيدي قاسم وتنحس بهذا العميل هذا، يقوم بخدمات، باغي يشتغل، باغي يعمل، والحمد لله من عنده افكار بناءه باش يعطي لمدينه سيدي قاسم